السلام عليكم شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم على قناتكم السي ابراهيم لبيع السيارات المستعملة، القناة اللي مختصة غير في مجال بيع وشراء السيارات المستعملة والجديده. اليوم شباب جايب لكم هاد السيارة اللي بثمن مناسب، وسيارة اللي نقية ونقيه بزاف يعني، وتستاهل دوز معنا في القناة ديال الدرويش كما تنقولوا. المهم شباب، اهم حاجة هي تشتركوا معنا في القناة، تفعلوا خاصية الجرس وديروا واحد like للفيديو باش نواصلوا ان شاء الله باذن الله ونجيبوا لكم الجديد ان شاء الله من السيارات اللي معروضين عندنا للبيع ان شاء الله باذن الله باثمنه اللي مناسبة. عندنا هاد السيارة كما تشوفوا سيتروين زالا، كما تشوفوا السيارة نقية، السيارة كاينه في كازا. هاد السيارة موديل 2001 كما تشوفوا، طوموبيل مليحة اليد الاولى، طوموبيل مازوت، كما تشوفوا جوينطات الومنيوم، روايد جداد، كلشي في الطوموبيل مزيان، طوموبيل كسابيه يعني اللي بغى يكسب هاد السيارة سيارة اللي مليحة وما يخافش من يعني من الدكان ولا شي حاجة بحال هكا. الطوموبيل مليحة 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 يعني ما فيها تعب، الصباغه d'origine ديالها، سبعة ديال الخيل، الطوموبيل كما تشوفوا centralisée، جيجان électrique، جوج القدامين الثانيين manuel. اللي بغاها مرحبا به، الثمن ديالها هو 4 الملايين وكاين réglage. مرحبا بالجميع ومرحبا بكم في قناة ابراهيم لبيع السيارات المستعملة. اللي بغى يبيع شي سيارة او بغى يشري مرحبا به على الرقم الداير على الشاشة، الرقم ديال الواتساب ديالنا اللي هو 0693 65 33 61. هذا الرقم اللي مختص غير في الواتساب، يتواصل معنا ويرسل لنا صور او فيديو ديال السيارات مع المعلومات، وحنايا بالدور ديالنا غادي نشروهم ان شاء الله باذن الله. واللي بغى هاد السيارة يتصل على هذا الرقم او ينزل ال description في التعليق، غادي يلقى ال numéro ديال صاحب السيارة. وهذا مكان.